كاين عشاء كيطيب في دار الطالبه، ياك غادي يهبط الناس هنايا والناس اللي قراب ليها. هادشي غيتفرق دابا، والفطور حنا كنحاولوا دابا بالحليب مسؤولين على هادو اللي هنا في التيران هادو هما دابا مسؤولين على كلشي. هذا هو الزعم المهم، اعضاء ديال الجمعيه كل جوج ثلاثه فين كاينين، يعني كنحاولوا ما امكن حنا نفرقوا المهام هكا باش تسهيلات وصافي. وبسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. بدايه تعازينا الحاره الاسر الضحايا اللي مشاو مساكن في هذا الزلزال هذا اللي ما كانش له الصراحه مثيل في منطقه اقليم الحوز كامل. والصراحه لاول مره كنشوفوا بحال هذا المنظر هذا، وكما كنقول حاجه اللي جات من الله مرحبا بها. يعني الناس تقضى لهم الاجل الله يرحمهم. كان نسبه ديال الوفيات 23 واحد اللي توفوا، نسال الله عز وجل يرحمهم في هذا اليوم المبارك. بالنسبه للاصابات كاين شي 50 اصابه تقريبا. الحمد لله حنا كجمعيه درنا اللي علينا الواجب، لانه ولو ما انه جمعيه حنا ولاد البلاد يعني خاصنا نتعاونوا مع بعضياتنا. الجمعيه فقط واحد الاطار قانوني اللي كينظم هذا العمل، اما الحمد لله الدراري ديال المنطقه كاملين الشباب ديال مركز مولاي ابراهيم ولا الجمعيات اللي معنا الحمد لله قايمين بالدور ديالهم، بالاضافه لجميع المحسنين اللي جاوا من مختلف المدن المغربيه اللي جاوا التحقوا بالمنطقه ديال مولاي ابراهيم. جابوا واحد المجموعه من مساهمات غذائيه، خصوصا انه الاشكال اللي كاين انه الناس ما لقاو ما ياكلوا. هذا هو الاشكال اللي كاين، الناس خرجوا من ديورهم يعني حتى الا بغاو يشريو شي حاجه فلوسهم ولا اي حاجه عندهم راه مدفونه في وسط الدار، حوايجهم كذلك. بالاضافه واحد المساله اللي كتبان لي انا حاليا يعني خاص فيها تدخل عاجل، هو الايواء ديال هذه الاسر. راه ما يمكنش الدري عنده 6 شهور وعام يبارد في هذا البرد بدون لي طونط بدون، راه عيب، راه حشومه وخايبه كاع للتعاويد. حنا راه ما نكذبش عليكم، هادشي راه كيبكي، اقسم لكم بالله الا كيبكي، لانه شفنا ناس دراري صغار في الخلا. شكون عندنا باش ديروا لنا بحال هكا؟ على الاقل يجيبوا لنا لي طوند، يجيبوا الناس فين يباتوا. واقع البارح نقولوا الليله ديال الزلزال ماشي مشكل، النهار كامل ما قدروا يجيبوا لنا خزانه وحده ما قدروش يجيبوها، راه مشكل. راه شنو هو الدور ديال الجمعيه اللي كتجري وتجيب وتشوف المحسنين وكذا؟ وعلى الاقل الناس خاصهم يتدخلوا، السلطات الاقليميه خاصهم يتدخلوا يجيبوا الناس لي طوند. شوفوا التيران شحال فيه الناس، شحال من دراري صغار بايتين في الارض، راه حشومه. يعني راه كاين امكانيات انه يجيو هاد لي طوند، كاين امكانيات. راه كنشوفهم في المهرجانات، كنشوفهم في واحد العدد شي حاجه ما نكذبوش، شي حاجه ما غاش نبخسوا المجهودات ديالهم في هذه الثقافه ولا من الفن ولا الفرع كامله. ولكن هاد الافه انسانيه خاصهم يجيبوا لنا حنا هاد لي طوند. النهار كامل وما كان طوند وحده ما كايناش، وحده اللي جبناها من واحد الجمعيه في كيك هي اللي جات ركبناها تما. يعني الاخوان راه ما نكذبش عليكم، شي طلع لنا في الراس، مرضنا. ما مرضناش باقي غير هادشي اللي واقع هنايا، مرضنا حتى بحال هاد الامور لا مبالاه اللي كاينه. حنا راه ما يمكنش. مسؤولين جاو داروا خدمتهم، جاو الناس البومبيه، الناس الوقايه راه داروا خدمتهم الحمد لله، جاو نقدوا داكشي اللي الناس اللي ممكن انهم ينقذوهم، والناس اللي توفاو راه توفاو. فعلا كان شويه الروطار وكذا، ولكن الطريق كانت مسدوده، كانت اكراهات عندهم حتى هما. ما غاديش نبقاو نضربوا هكا. اللي كيهمنا حنا داكشي اللي وقع، بغينا هاد الناس يدار لهم حل اللي حيين. ما يمكنش يبقاو يباتوا في البرد هكا. وشحال قدنا نصبروا هكا؟ راه البارح ما قدرناش نصبروا، نزيدنا حتى اليوم. اقسم لكم بالله الا فوق من 50 حتى 60 طيف ما كاملناش عنده عام هنا بيت في هذا البرد. سيروا شوفوهم وسيروا طلعوا لبلايص اخرين. دابا هادشي اللي هنايا راه غير واحد في المية اللي كاين في التيران. شوفوا المصلى الفوق، دواور الفوق، يعني راه داكشي راه كارثي. دابا حاليا مركز مولاي ابراهيم اللي كنهضروا مركز مولاي ابراهيم يعني فيه واحد المجموعه ديال الدواور، حنا كنسميوهم بعضياتنا على اساس انهم كيعرفوا السميات وصافي. اما جماعه مولاي ابراهيم المركز اللي تضرر فيه بزاف، بالاضافه لثلاث يعقوب، يجوكاك، ويركان، اسني. هذه المناطق راه منكوبه غبار، غير نطلبوا من الله يفرجوا امزميس كذلك. كتعتبروا منطقه منكوبه بهذا الوصف هذا؟ بطبيعه الحال واش الانسان ما لقى ما ياكل، واش الانسان ما لقى فين يدخل، ولقى الناس فين يباتوا، كيفاش ما تكونش منكوبه؟ فعلا حنا ماشي بحال ثلاث يعقوب، ماشي بحال واحد مجموعات البلايص اللي اكثر منا، ولكن راه مولاي ابراهيم كونوا على يقين الناس راه مكرفسين بزاف. اجي طلعوا لهم دابا بالليل، في الصباح مازال الناس كيتمشاو في الصباح. راه كاين اللي بقى دابا الخطوره اللي كاينه انه الناس مشاو ورجعوا لديورهم. علاش؟ قراتهم الشمس، وملي رجعوا للديور يعني هذا الشيء راه ممكن يتعاود. الزلزال راه كيقولوا الناس اللي متخصصين في هذا الميدان كيقول لك راه ممكن يتعاود، وإلا تعاود راه اشكال اخر هذاك، ربما تكون افات اكثر من اللي كانت في الاول. حنا ما بغيناش الناس يرجعوا لديورهم، ولكن راه خاصنا بديل. نجيبوا لي طوند الخيام الناس لهنا على اساس انهم يتغطاو من الشمس، يتغطاو من البرد وكذا. ولكن ما شاء الله كتسنى. انا شوف ماشي كنتكاو ولا كذا، راه حقنا في اخر المطاف خاصو يجينا لهذه المنطقه هذه. حنا كنتمناو هذه رساله مسؤولين انهم يتدخلوا في اقرب وقت على اساس انهم يديروا لنا حل. طبيعه الحال اقليم الحوز كامل ومنكوب قبل من الزلزال فيه زلازل دائما فيما يخص جميع المستويات. حنا ما غنهضروش على هذا الموضوع هذا لانه الشرع بزاف الا دخلنا ليه. اقليم الحوز راه باين الطرقان ديالو، باين المستشفيات ديالو، باين المدارس ديالو، باين كذا.
كان مجهودات كدار ولكن قليله في حق هذا الاقليم هذا. هذه هي الصراحه.